يا مساء الفل عليكم. بصوا، كذا حد سألني عن السبستيتيوت تيتشر والتيتشر اسيستنت، ايه الفرق بينهم؟ اولا السبستيتيوت تيتشر انتوا بتروحوا بديل المدرس الغايب او مدرس احتياطي كده. كل يوم بتروحوا مدرسة شكل مش نفس المدرسة. ده لو انتوا بقى عايزين تبقوا لونج ترم. اللونج ترم ده معناه ان انتوا بتاخدوا مثلا شهر كامل، شهرين، تاخدوا مثلا الدراسة وقت الدراسة كلها بدل المدرس اللي غايب. ده اسمه substitute teacher. ده flexible schedule، بيكون بارت تايم، ممكن تروحوا يوم كامل او تروحوا يومين او تروحوا اليوم كله من اول اليوم لحد اخره. بتروحوا كمان مدارس مختلفة وبتروحوا كمان مراحل مختلفة. التيتشر اسيستنت ده بتشتغل تيتشر اسيستنت في مدرسة معينة، مثلا مرحلة معينة، المرحلة مثلا ابتدائي، او كمان احنا عندنا هنا في تكساس بيكون في البريكي، وبيكون تيتشر اسيستنت اللي هم السبيشال نيدز. فبتبقوا في المدرسة دي كل يوم من الصبح لحد ما تخلصوا المدرسة. ده اسمه تيتشر اسيستنت. ده فول داي، بتشتغلوا تيتشر اسيستنت فول داي، يوم كامل، وكمان فول تايم، يعني مش نص يوم او مثلا يوم يوم لا. لكن السبستيتيوت انتوا بتختاروا المدرسة اللي انتوا عايزين تروحوها، بتلاقوا سكادول كل يوم في مدارس. تختاروا المرحلة اللي انتوا عايزينها، تختاروا يعني الوقت اللي انتوا عايزينه، في نص يوم وفي يوم كامل. في نص يوم اللي هو النص الاول من 7:30 ل11:30، وفي من 11:30 مثلا ل3:30 او 12:15 كده يعني. تعالوا كده اوريكم. ده يوم انا رايحة النهاردة، ده نص يوم اكشلي مش يوم كامل. ده المدرسة، هم عاطيني دي عشان احطها بس في العربية عشان البارك. فتعالوا شوفوا هم حاطيني الاسكادول ازاي، عشان في ناس بتقول هل لازم يكون عندي انجليزي ولا لا. تعالوا شوفوا معايا عشان تشوفوا هل لازم يكون عندكم انجليزي ولا لا. اول حاجة اول ما تدخلوا بتروحوا للسكرتارية، بيدوكوا الورق ده، انتوا بقى بتقعدوا تقروه. فلازم تروحوا بدري عشان تقروا كل التعليمات اللي سايبها التيتشر. فانا رايحة الفصل ده، الكلاس ده، بدال التيتشر اللي غايب. ده المكان بتاعه. دول اللي هما ال3 بيريود، رايحة بيريود 3 and 4 وكمان 5. رايحة دولت هدي دول يعني. بس انا هقول لكم انتوا بتروحوا تعملوا ايه لما اروح الفصل. ممكن اصور لكم حاجة كده. انتوا بتروحوا تقعدوا بس مع الاطفال لو كانوا صغننين او كبار، لكن دي هاي سكول. اوكي. ده الجدول نفسه. هم حاليا في اللانش، فكده كده انا قاعده مستنياهم. بصوا بقى، هنا دي حاجات للسب تيتشر، دي حاجات هم زي تعليمات من المدرسه نفسها، قالوا لي اقراها وكده، فدي هقراها انا بعد كده مع نفسي. بصوا ده الكلام اللي كاتبه لي التيتشر، سايبه لي، بيقول لي يعني بيشكرني ان انا هنا، وبيقول ان ده الجدول بتاعه عنده ال3 حصص دول. بيقول كمان ان هم عندهم لانش من 12:05 لحد 1:15 هيرجعوا الفصل. فانا لازم اكون في الفصل 12:44 او قبليها كمان، لان في ناس بتيجي بدري شويه. بعد كده بيقول ان انا هشتغل بس على 4th and 5th period، دول اللي هم انا هشتغل فيهم. بيقول ان كل الشغل بتاعهم اللي هيعملوه هو عامل لهم شرح في الكانفاس. ده الابليكيشن اللي هم بيدخلوا عليه من اللابتوب بتاعهم ويحلوا عليه اي حاجة تبع المدرسة. هنا كاتب لي الاساينمنت بتاعتهم. ده الثيرد بيريود، عندهم الحاجات دي هيعملوها. وهنا كاتب لي تعليمات عن حد معين. هنا بقى كاتب لي ان فورث بيريود هيكون في الحاجات دي برضو. ده اللي هم التانيين، دي بقى تعليمات عادية تبع المدرسة نفسها. وهنا طبعا دي اسماء ده الغياب اللي انا هاخده، الورقة دي والورقة دي، ده الغياب اللي انا هاخده للطلبة نفسهم. بس كده، ده الشغل اللي احنا بنعمله. في ورق، اوقات كتير بيكون في ورق انتوا بتوزعوه عليهم، بس لازم تقروا بقى التعليمات اللي كاتبها التيتشر، تقروها كويس، عشان بيبقى في حاجات هو كاتبها مثلا فلان ما يطلعش، فلان مثلا ستودنت معين يعمل كذا، ستودنت تاني ممكن يساعدك في كذا، فبتبقى حلوة يعني. الشغل زي ما انتم شايفين يعني بسيط، ما فيهوش حاجه، بس لازم تكونوا عارفين انجليزي عشان تقروا التعليمات، وكمان عشان تعرفوا تعملوا كنترول على العيال في الفصل. بس كده. لو محتاجين اي حاجه اكتبوا لي في الكومنتات، اكيد هشرح لكم اي حاجه انتوا عايزينها.
انا وصلت الكلاس دلوقتي، بس الستودنت كلهم في البريك روم لسه ما جوش. فزي ما قلت لكم ان تيتشر بيسيب ورقه او اي حاجه بكل الانفورميشن اللي هتحصل. في تيتشر على فكره ما بيسيبوش، بس حاليا كله بيسيبوا ورقه كده تقروا كل الدنيا اللي فيها علشان تعرفوا ايه اللي هيحصل وايه اللي هتمشوا بيه مع الستودنت. فهو سايب زي assignment اهي، هو مدرس اسبانيش انا جاي اقعد مكانه، فهو سايب assignment. وغير كده بيقول لي ان في assignment موجوده اصلا already على الكانفاس بتاع العيال. فانا كل اللي بعمله بقعد على الديسك بتاعه وبقعد بقى بس ان انا اعمل كنترول على العيال وكده، وخلاص هما يقعدوا يحلوا ويخلصوا كل الشغل بتاعهم على اللابتوب وخلاص. فلو محتاجين بقى اي اسئله عن السبستيتيوت تيتشر ابعتولي او اكتبولي في الكومنتات افضل علشان اجمع كل الاسئله واجاوب عليها في فيديو تاني. في اول الفيديو انا قلت لكم الفرق بين السب تيتشر والتيتشر اسيستنت. التيتشر اسيستنت زي ما قلت لكم عشان في ناس كتبت لي في الكومنتات ان السب تيتشر هو البارا وهو كمان التيتشر اسيستنت. لا، الاتنين مختلفين تماما. وانا قلت لكم الفرق بينهم ايه. وكمان التيتشر اسيستنت ينفع تشتغلوا بالهاي سكول، بس لو انتوا عايزين تشتغلوا بالكلية بتاعتكم تقدروا تعملوا عليه evaluation، هتلاقوا ان السالري عالي اكتر. يعني السالري سي مثلا 23,000 في السنة، هتلاقوا ان انتوا لما بتعملوا الايفالويشن للشهادة بتاعتكم هتلاقوا السالري اعلى. السب تيتشر ده بيتعامل باليوم، يعني انتوا باليوم على حسب بقى الديستريكت والفلوس بتاعتها ايه، بتتحاسبوا باليوم مش بالسنة ولا بالشهر ولا بالاسبوع. تقدروا تاخدوا الاسبوع كله، تقدروا تاخدوا يومين، تقدروا تاخدوا يوم، تقدروا تاخدوا مدرسة واحدة. يعني انتوا اصلا كل يوم بتلاقوا different مدارس مختلفة تماما، مش كل يوم بتلاقوا نفس المدرسة. فالشغل يعني كويس، ما زي ما انتم شايفين. يعني الواحد هيقعد هنا وخلاص، ما فيش حاجه يعني هتحصل. هتقعدوا بس تعملوا كنترول على العيال، تقول لهم ايه اللي هيحصل النهارده، والتيتشر بتاعكم غايب، والورق ده اللي هتعملوا فيه، والحاجات بتاعتكم الباقيه موجوده على الكانفاس وخلاص. يعني it's so easy كمان. فلو محتاجين بقى اي اسئله اكتبوا لي في الكومنتات وانا اكيد هرد عليكم. يلا ربنا يكون معاكم ويوفقكم، وان شاء الله هننزل كده كام سلسلة حلوة للوظائف اللي في امريكا، بحيث لو اي حد محتاج اي حاجة يعني كلكم تستفيدوا. يلا باي باي، ربنا يوفق الجميع يا رب.